السلام عليكم الاخوان الاخوات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ديال اليوم في احسن احوال. واخا الصراحة شحال هادي غبرت عليكم على هذا اليوتيوب هذا، غير العكس وصافي. المهم الجديد ديال اليوم هو الدار هذه اللي كتشوفوا في الفيديو، جات في شيشاوه، جات في تجزئه النهضة طريق الصويره. هانتوما كتشوفوا بالنسبة للمساحه ديالها راه 80 mètres carrés. بالنسبة لتحت راه كله كراجات، هي راه تجارية فيها deux faces. هانتوما كتشوفوا بالنسبة ل deuxième étage، premier étage عفوا، راه مفيني، و deuxième étage راه ما مفينيش وباقي ما مفصلش. اللي كتبت ليه ان شاء الله بغى يفصلها على ذوقو ولا بيدير لها شي فصاله، المهم اللي تعجبو هو هادشي اللي كاين. وبالنسبة للوريقات راه متيتره، هادشي اللي كاين. والثمن راه صاحب هذا العقار طالب فيها 66 مليون وقابل للنقاش. بالنسبة للثمن راه قابل للنقاش، والصراحة مزيانه في الوراق، من التترا راه مزيان، ما غاديش تلقى المشكل، ماشي بحال التنازل شوية تيكون فيه شوية ديال الخوف. هانتوما كتشوفوا الدار من برا راه زعما مفينيه من برا. وبالنسبة للبلاصه كما كتشوفوا راه تجزئه زعما عامرة وبلاصه نقية الصراحة. ايوا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. بالنسبة للرقم الهاتف اللي بغى يشوفها ولا اللي بغى المعلومات اكثر، راه كنخلي الرقم الهاتف ديال صاحب العقار، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. ما عليكم غير تواصلوا معاه، والله يسر الامور للجميع يا ربي امين. وغادي نخليكم باش تكملوا هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة. هي الدار قلت لك هادي راه ما قسمتها ما والو، هادي على حسب الا بغى شي واحد يدير الصاله ديالو، واش فهمتي. والمهم هادي على حساب هكا راه خليتها بحال هكا، المهم يلاه بنيت، واش فهمتي، ماشي بزاف هادي باش بنيت. وهنا والرحيل يلاه باقي حاطو، مازال كاع ما فرش، مازال ما والو، غير شي ظروف وصافي، داكشي علاش باغي نبيع. المهم ها هي الدار هادي راه ما مفصلة ما والو،. فين قلت لك داك الشارع، وهنا كيبان لك شارع اخر. البلاصة راه زوينة نقية زعما ماشي شتيها، داكشي اللي كاين حتى السادة. المهم الدار نقية، والجيران راه الله يعمرها دار، الجيران راه الله يعمرها دار. كاين عند الناس ديال الموظفة والناس ديال برا اللي داكشي اللي كاين. المهم ها هي الدار هادي راه ما مفصلة ما والو، على حساب الا شي واحد باغي يفصلها يفصلها على خاطرو، داكشي اللي بغا هو يديرو. الدار راه فيها 80 متر، داكشي اللي كاين. غنطلعو ان شاء الله للسطح. السطح راه الدروج باقي منفينين، الدروج باقي منفينين. كتطلع عاوتاني بحال هكا، كتحل هاد الباب ديال السطح. السطح حتى هو باقي ما درتش ليه الفورمة ديالو المسائل. السطح حتى هو كبير تبارك الله، هو داكشي اللي كاين. حيت قلت لك يلاه بنيت، ماشي بزاف هادي باش بنيتها لراسي. وها فين قلت لك ها هي. والحديد راه داير ليها الحديد ديالها مزيان، وداير على حسب بغيتها لراسي، وداير ليها السيمه مزيان وسميتو داك، وباني بلياجور ميناره، ماشي زعما هذاك اللي يساوي 6 دراهم لياجوره ديك الساعة تقريبا شي عام هادي. المهم راه غتشوفي دابا، تشوفي داك البريد. المهم ها السطح شتي ديك الجهة، نوريك عاوتاني هاد الجهة، ها هما الجيران. المهم الدار راه طالعه كاملة، هاي مازال ما مفينياش وما مصلوحاش بزاف. المهم كنهبطو. المهم راه السيمه والحديد وداكشي ما تهضرينيش فيه، كاينه الصح كاين. ها لياجور، شوف لياجور باش باني ها بمناره، ما كاينش داك العادي، شتيه ما كاينش داك العادي نهائيا. يعني ها بلياجور منارة، هذاك اللي داير 6 دراهم و50، 6 دراهم و50 لياجورة. المهم داكشي اللي كاين. وها هي الدار اللي قلت لك صافي. المهم لا يسخر.